خليلي بالك يمي. كم مرة اطير الحمام باليوم؟ راح يجي واحد يقول 2، وذاك اللي يقول 3، وذاك اللي يقول 4، والى اخره. خليها ببالك زين، خلي ببالك هاي المعلومة. التار الصحيح، اني مثل ما تعرفون اني مالي شغل ببقية الاصناف، اني شغلي يم التار. التار الصحيح اخوي العزيز ترى يطير مرة واحدة باليوم، لان التار الصحيح اذا طيرت الصبح راح ينزل لك الظهر او ينزل لك العصر. فهل من المعقول انه الطير من راح ينزل العصر راح تجي وانت تطيره مرة ثانية؟ لا والله، انا اشوف الا اذا انت مجرم وتجي الطيرة مرة ثانية. فخليها ببالك. حتى مرات انه كنا نريح الحمام ثاني يوم، كنا نريح الحمام ثاني يوم، لان من راح تلح عليه من ناحية المطيار العضلة المالت الجناح راح يوقف العمل مالها. فهاي احد الاسباب مالت المطيار للحمام، خليها ببالك زين.